فالنعم إذا شكرت قرت وإذا كفرت فرت. قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. إن الشكر هو صفة الأنبياء والمرسلين، فقد أخبر الله تعالى عن نبيه نوح عليه السلام فقال: إنه كان عبدا شكورا. وقال عن خليله إبراهيم عليه السلام: شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاءه أمر يسره خر ساجدا شكرا لله وامتنانا. وأحب خلق الله إلى الله من اتصف بصفة الشكر وداوم عليها،